هنا اللي تطلع من ال bile، من ال gall bladder. تعالوا شوفوا هذا شنو، ولا تغلطون به هسه مثل جماعتكم. هذا السيليك ويا ال lumbar number 1 ويا ال level مالته. هذا ال superior. ال superior ويا level 3 مال ال vertebrae، ال lumbar vertebrae. هذا ال inferior ويا 5. هذا اللي يطلع بيناتهم هالشكل هذا gonadal. ليش gonadal؟ بغض النظر عن هسه انت ايش قلت؟ Testicular، مو testicular يسموه بال male. احنا هسه بدنا نحكي جنرال، ما نعرف ان هذا male او female، فنسميه gonadal باعتبار انا ما اعرف هذا male او female. General gonads، testis وال testis وال ovary كله gonad. من اقول لك male تقول لي هذا testicular، بس انا هسه ما قلت لك ال male وال female. زين، ال median sacral، هذا ال median sacral لا تغلطون به، هذا ال median sacral. بس هاي يعني ما اجيب ال median sacral اللي راح تقولون هذا بالحوض، انتم ما تريدون. ترى لان كلهن direct branch لان من direct.